السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تماما تكونوا كلشي بخير. نتمنى كلكم بخير وعلى خير. نتمنى كلنا في الفيديوهات صح لهنا صديقتي ربي ردي ونتشارك البسبوسه الحمض. نتمنى كنت يعجب الفيديو، بارطاجيه مثل الاشتراك في القناه ونحرز الفيديو المره يشترك يتفعل جرس التنين من الجديد يختينا ربي. المهم هذا المقادير البسبوسه داير غير تسنى تقلاي يا نضانون ولا الحليب، المهم على حسب ان ترمت الزيت. مهم تغرف نضانون عبر السنيده الزيت. المهم العبار نضانون لأنه يري عبر الحليب كاد عبر نص الكاس العلبه. المهم راه عبر السميده رقيقه صدانون صافي على تسنى تقلاي دانون طالحه سميده رقيقه الزيت صافي راه خلط غير السنيده تقلاي مزيان. المهم تنطربخ مزيان. المهم نتمنى كنت يعجب الفيديو، لايك كنت يستربح ربي. المهم درتم لايك سكرام داخل لايك كنت يستربح ربي. الاشتراك وانه يشترك يتفعل الجرس التنين يكمل جديد يختارنا ربي. المهم كرا الكومونتير يتشجعنا. نتمنى داخل تشجع منتي ان شاء الله. بارطاجيه مثل القناه كنت يستربح ربي العائله النونت. المهم الراي بلا على خير يختارنا ربي. بارطاجيه مثل القناه. المهم غير تطربخ تقلي هاد مزيان تطربخ مزيان صافي. غير هذا الزيت خص الزيت. المهم الزيت راه تيتزيد كيمي باش يدي شكل الخليط هو هذيك. المهم البسبوسه هاد الحامض واش كتفولكي رقيتي ليا اللوك يفولكين زعما رقيتي ليا المذاق يفولكي. المهم صافي غير هذا الزيت راه تزيد دانون صافي هذا زيت غير الدانون. المهم رمت الدانون رمت الحليب المهم انا كنت يجي تعجب. سخين فاني صافي هذا عبر سميده رقيقه. المهم هذا غير سناد تغرفي نضان سميده رقيقه كيسيلا. المهم كاد اللي تمنادمت صافي هذه السناد تزيد تخمير حمريت صافي غير تخلط سميده رقيقه مزيان. زيد خاص القشره الحامض صافي غير هذا حكوخ الحامض
المهم القشره الحامض غير اختالينو فلا، المهم غير صفريان الحامضه نرقص حكوخ صافي. المهم صافي هاد الحامض حكخت، المهم حكخ غير صفريان لينو فلا صافي. المهم الحامض راه كاين لو كيفول كاين، المهم راه كاين زعما يلا مذاق فول كاين البسبوسه. المهم هاد المون، المهم على حساب كل يند ما درتي لا نعطيو الدجاج، المهم تين الدجاج احسن، تين الدجاج بزاف الفول كاين البسبوسه غير كاد، ولكن داري اللي بلا غوا مع وين الدجاج كادي مزي الا دارياني مزي كوك فوغا. المهم راه تكغيلات غير غود ماشي مشكل. صافي هذا الخليط وجي اختي 5 دقائق. المهم اذا جينا 5 دقائق باش يشوي شويه، المهم باش ديت كاع البسبوسيات طابن. صافي غير هذا تشمخ في الران، عاد سكر خسيرو اختي النار ربي سيغ نوال البسبوسه. المهم داري غير تسيرو يا الكاس ونص نوامن، المهم الكاس العلبه، الكاس بنص نوامن ديال الكاس السنيده طال الحامض. المهم تلقى الحامض اللي مقرني غدا الحامض اللي مزكوك كنت قلت سنة الحامض. المهم تانا ريق الحامض غسيرو يد اختك العبارة دا تسكر سنة الحامضين مزيين. المهم اختها تلقى الحامض مقرن، المهم تا الحامض دا تيتمقر المهم تبين. صافي قيس الكاس ونص نوامن الكاس السنيده، قيس بيغسين الطرفه الحامض غيكا عصر خلان لي غامان. المهم غير هذا دعبر هذا عصر هذا عصر ختا الحامض طاب، تعصر غير هاد سغود. المهم تعصر يفتا كل مرة ديني تعصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اختها ستيتا المهم باش هادي يتحصارا يتحصارا غير الحبوب هاد اللي قيسين لا الحامض. المهم باش يخطف غير العصير الحامض وحدت حراورتو يدور شوشكيه. الصح هذا علاش هادو كان داش كي تصور راه كيفتو كل مرة النيت. صافي غير هاد البسبوسات نوا هذا تلقاه غير المهم سيرو مزيان تسقيخ مزيان راه خصو في الران. المهم راه تجيغو في الران 5 دقائق عاد تيداسيغ باش اتسو السيرو يعني مزيان. شكون البسبوسه يختسقي مزيان يختسقي مزيان تسوري تسو في الران يعني ميك ردي التشكا ترطب ورا تعجن. المهم تلقى البسبوسه اللي رطب ور تعجن.
المهم صافي غير دازت التقيق مزيان، عاد تشمخصو في الران. المهم السيرو يرغى البسبوسه طرغى. المهم البسبوسه دحيق تدسو غو في الران، اسيغ السيرو حتى نتن، يلا سقنا خدك سنيت غوفلا. المهم كلشي يخصها ادور يبرد حتى ينور يبرد، لا السيرو ولا البسبوسه، باش تداخل السوري تصوف الران. صافي المهم هاتي تسقي مزيان، صافي راه تشمخصو في الران. دخاونتينا 5 دقائق عادي لما السيد داسخ. المهم هذا البسبوسه لقيت تحيخ غو في الران جيغتيني ميك صافي غير هذا راسك كونفيتور غو فلا. المهم على حسب الزواق كل اللي تعجبن. وما على دات دهنا خص كونفيتور غو فلا خاص اللوز. المهم ترمت الكوك ترمت على حسب كل اللي غادي تعجب الحاجه والزواق. المهم كي غير اللوز غير كدغو فلا صافي. المهم غير كلي تاونتيني غير الفيديوهات لا الزواق لا والو. المهم نسكر الفيديوهات الطبيعي ولا الشكل لا والو. المهم بنادم يسكر الحاجه عادي. المهم صافي غير هاد الزواق نصغي كديكا. المهم ميك صافي ايوا الشكل. المهم غير هاتي بنت ورتا تزوق ولا والو. المهم صافي غير هذا الشكل نصغي كديكا. هادي تزرم طبي غير كيسين الطرف. المهم ور تحيد غلمون ولا والو جيغ غي كان صافي راس تدلخ غي كان ناركي غوانيرا كرياسيتي صافي. المهم غير كدا تكا البسبوسات واش كتفولكي طرطاب المذاق. المهم المذاق واش كاد يا سلام. المهم غير كدا قال الفيديو نغصال. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.